ايه بكره يعني بيجيب قرار زي ما بيقولوا يعني. مش من الكلاب اللي كانت هنا ايه روحهم ايه وحكايتهم ايه. قلب المكان كله ورم، اعرف كل حاجه. ده بتقول يا معلم، والبتقول ده اصلا سهل الليل. كان في ثلاث كلاب هنا جميل، ببدأ في تجربهم كده ايه، يشوف هما فين وازاي يعرف قرارهم يعني كده. هو ايه يعني كده، كذلك هو في تجيري اكل احنا برضو ايه كده رمضان. مع البصل خد بالكم هيبقى عامل ازاي مع الكلاب يعني. هنا ربنا طبعا يكفيك شر هزار اللي بتقول حاجه وحشه قوي بصراحه. بس طبعا ممكن اقطع عند حد ولو انا حسيت ان هو ايه بدا يغتك يعني. هو راجل محترم لغايه دلوقتي. عبيطه. هو بيعجبه اللعبه دي اللي انا بصوت لما بيعضني يعني، مش يعضنهم طبعا، يضغط بسنانه على ايدي يعني. هو بيحب اللعبه دي. انا اقعده بقى، اقعده محترمين كده صح؟ صح ايوه بس نعم ولا لازم شد شد نعم نا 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 نلعب مع لعبة هو بيحبها. امبو امسك جود بوي جود بوي. المكان ده موز من سنة ما كنا حتى ليه. جود بوي جود بوي. تعال تعال جود بوي جود بوي. نروح هنا نقعد نحسن. يلا امسك
بيتعامل معاه بالراحه جدا. جود بوي. امسك امسك. تعال امسك. جود بوي. اتفضل. انت شاطر. هذا اللي بالنسبه للاخ رامبو احلى لعبه يحب يلعبها معايا ان هو يعني زي ما بيقولوا يسرق الشبشب بتاعي. جود بوي جود بوي. ماشي بيعشق هذا وبيحافظ على الشبشب مش اي حاجه عمره ما طهولي ايه حاجه. جود بوي. سعادة غير طبيعية لما نلعب اللعبة. اللهم صل على النبي. رامبو عمره دلوقتي يعني 7 أشهر. فإن شاء الله على سنة هيبقى حاجة تانية خالص. جود بوي. جود بوي. امسك. راح اشوف شو يا جحش. يلا انجز بتاعي. يا رامبو يا رامبو. رامبو شوف شو. يلا جود بوي. امسك. عارف لو اتقطع هقطع رقبتك. جود بوي. وعجبه اللعب في مشاهدتي ناخده منه. امسك. امسك. ايه تعال. يا حبيبي. ايه يا بنتي. ايه. لا. يا رامبو. ولا ولا. شبش بيالا. مفيش اي يعني. سيب الشبشب يا حمار حرامي. ها بس مزر بس مزر مزر ازاي فين مزر ازاي. بسم الله ما شاء الله. الكل ده بركز على الشبشب عشان تعرفوا البوتبول يعني. امسك. والله العظيم لو اتقطع لقطع رفوخك. هات الشبشب يالا رامبو. الشبشب يا ابني. ولا رامبو. هات الشبشب. جود بوي. سي سي. هات الثاني هات الثاني هات الثاني. سيب يالا.
سيب خلاص خلاص سيب خلاص بس هاي مشكلة خلاص والله هي مشكلة خلاص معين تافه بالشكل ده مفهوم ازي عشان فيها رامبو رامبو ايه مش شايف يا لح مش شايف يا ابني مش شايف انجليزي هي انا برميه خوف يعني مش اكتر هات شايف يا لح ولا قامو جود بول جود بول شوف جود بول راح اخده ميسي قامو كنت ورا تيم شيب بس بس ولا ولا سيب خلاص خلاص هات اللي املك جود بول انت طيب والله طيب مش قوي يعني تيم شيب يا ابني الكلب ده اللي اتقال له يا ابن الكلب مفيش ما تخش عليه حاجة سي سي سيب انا سي طب سيب انا سي طب سيب انا سي نخمة سي يا اخي يا عم بقى ايه تعال معاك انا اطلع بشيبش قلبي من غير شيء سي خلاص خلاص سي سي لازم ايه بقى ايه انا هحطه بالجزمه هات الشبش يبقى بقى ايه اتعلم خلاص جود بوي سيب الشبش سيب الشبش يلا سيب الشبش هم بشوف هم بعد كده هم واقف جوه اكل ليه ايه اللي بتدور المشد ده؟ انت ها انت بص اه لما تقع مع كلب هايف تافه من البعيد ده بس رامبو عيب رامبو رامبو اي شوف الشبش شوف الشبش يلا يلا رامبو رامبو يلا رامبو شوف الشبش يا تافه شوف الشبش يلا انا مش عايز ابقى بتعارف معاك يا رامبو اقول ايه للعيال لما انزل من غير في الباب واحد فاكر جود بول يا سيدي الشيشي يا بتضحك يا ابني سمعت الضحك سمعت الضحك سمعت الضحك سمعت الضحك والله العظيم لو اتقطع اتقطع بس يلا ما ينفعش تشد من الكلب جريح حاجه شوفي بص الدلع بص الدلع بص الدلع فين الدلع؟ فين الدلع والمسؤول والمياصة؟ والله العظيم يا رب يا شوف يا رب يا رب يا رب يا رب والله يا رب لو اتقطع ما انا سايبه هجعلها الاولى خبر عليك سيب يالا سيب يالا شمش بقى يالا ماشي المنظر المنظر شو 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 شو
بس بقى بس خلاص بس بس هتهزر ولاش انا هزرت معاك ولا ايه؟ جود بول. هو كان بيلعب انا برضه مش صح اضربه. خد يا خد خد ابسك ابسك رجع على برضه يلا امسك جود بول رامبو رامبو بدري الكلام ده بس يلا بقى حاجات كده يلا السلام عليكم كامل مره ثانيه اشوفكم على خير وكان ده كان حلقه مع رامبو الحرامي اللي سرق الشبشب السلام عليكم